السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة احنا هنتكلم عن مشكلة بتواجه أي حد بيربي حمام عامة أو بيربي طيور. هنتكلم على مشكلة كبيرة جدا بتواجه الناس دي كلها، السوس والفاش والدبان والحشرات دايما أو عادة الحشرات اللي بتنشأ في الحمام. رغم إن احنا بنحمي بالأكتوماسرين وبنستعمل حاجات كتير جدا وبنحمي الحمام في مية بأكتوماسرين والملح والخل التفاح والكلام الجميل ده كله اللي احنا بنعمله، ومع ذلك برضو مع الوقت بيرجع للحمام السوس. طيب انا عندي سوس دلوقتي في الشتاء وعندي دبان في الشتاء والجو ساقع. ازاي اتخلص من الحشره اللي جبت فرد حمام جديد من بره وعايز اتخلص من الحشره اللي موجوده في فرد الحمام والجو ساقع شتاء؟ مش هقدر احميه عشان الجو ساقع والحمام ممكن يتعب وياخد برد ويموت مني، لان مش هقدر احميه في جو ساقع او في جو ما فيهوش شمس او جو ما يكونش دافي، لان معروف ان احنا بنحمي في شهر 7 في شهر 8 في شهر 9. ممكن نحمي في 7 وفي 9. انا كان عندي حصل معايا تجربه كده. جبت منتج كده من عند بتاع منظفات، منتج رخيص جدا، فحبيت اجربه في فرد حمام. فهنجرب المنتج دوت مع بعض كده في عملي على فرد حمام، على فرد حمام عادة عندي. تمام. فرد الحمام ده انا حميته في اول الصيف، ومع ذلك برضو جاله السوس وجاله دبان وجاله الكلام ده كله. فطبعا السوس زي ما انتم شايفين كده، شايفين السوس في ريش فرد الحمام عامل ازاي اهو. اظن كده واضح السوس والحشرات، شايفين؟ طيب هنستعمل المنتج اللي هو ده. انا اشتريته من عند بتاع المنظفات عادي جدا عشان اطهر بيه المكان عندي او السلاكه او المكان اللي انا بفرغ فيه، او استعمالي الشخصي حتى للسطح لنظافه السطوح عندي والمكان. فقلت اجربه كده بالصدفه، قلت حبيت اجربه على ايه، على الحمام، اشوف مفعوله ايه، رغم اني كنت خايف منه جدا. بس هنجربه، هنستعمله كده يا جماعه. دي ايه، برش كده على ريش فرد الحمام اهو، الاماكن اللي فيها السوس انا بستعمله اهو بالشكل ده كده. شايفين انا رشيته اهوت على ايه، على جناح فرد الحمام تحت باطه، في لا مؤاخذة عند المخرج بتاعه، عند الخرج بتاعه هنديله رشة في الديل من تحت، وهنديله عند القصعة بتاعة فرد الحمام بخة أو بختين عند القصعة، مش هنكتر. هنيجي على الجناح التاني وهنعمل نفس الكلام برضو، لأن السوس كتير في ريشه. طبعا السوس ده يا جماعة بيضعف الريش وحاجة مضرة جدا لفرد الحمام وصحته. طبعا هو فرد الحمام أنا كنت بعالجه وكنت عازله بره السلاكة، فاتبهدل سوس واتبهدل والحشرات جات له كتير كده يا جماعة. أنا إيه، أنا حميت فرد الحمام. تمام. بخيت له البختين هنا وبختين تحت جناحه التاني، وبخة في الإيه، في القصعة بتاعت فرد الحمام. كويس. طيب احنا كده عملنا الفيديو عشان بس ايه، نشوف التجربة. ادي فرد الحمام اهوت. تمام. فرد الحمام اهو، وعملنا عليه الايه، التجربة، عشان نشوف بس ايه هتعمل معانا ايه. ان شاء الله نبص عليه بكرة الصبح بإذن الله ونشوف اخبار السوس ايه فيه والدبان والكلام ده كله. طيب احنا رجعنا يا جماعة، هو تاني يوم اخر النهار. بنبص على فرد الحمام اللي احنا رشيناه في اول الفيديو، وهنشوف اخباره ايه واخبار الحشرات بتاعته ايه، الفاش اللي كان في ريشه، وهنبص عليه بصه مع بعض كده ونشوف اخبار المنتج ايه اللي جربناه مع بعض. هو المنتج كل فكرته ان هو منتج امن جدا على الاطفال، ملوش اي ريحه، مفعوله بيبتدي بعد 6 ساعات. هو على فكره أنا يعني المنتج انا مجرد ان انا جربته، فقلت اعمل تجربه بالمنتج ده معاكم، لان هو يعني جاب معايا نتيجه كويسه جدا. بس فقلت انصح بيه ونشوف الايه التجربه هتعمل ايه. تعالوا نشوف فرد الحمام مع بعض. ادي يا جماعه فرد الحمام اهو، امسكوا الاول. فرد الحمام اهو يا جماعه، فرد الحمام العادي اهو اللي احنا كنا مصورينه اهو يا جماعه. تمام. هو بدأ يتحسن شويه. كان عنده تنفسي بس شديد جدا، فانا عازله بقالي فتره، عازلها والحمد لله شغال معاها بالعلاج وبدأت بتتحسن. بس طبعا الحشرات كانت مسيطره عليها زي ما شفتوا المره اللي فاتت كده لما عزلتها بره. فهنبص على الريش نشوف اخباره ايه واخبار الفاش ايه والحشرات اللي كانت في جناحه. طب يا جماعه زي ما انتم شايفين كده، كده واضحه كده كويس اهو. ده يا جماعه الريش اهو، مفيهوش اي حاجه الحمد لله. يا جماعه واضح كده، مفيهوش اي حاجه، جناحه كله اهو احسن بكتير
بص الحشرات، بص الحشرات بتعمل ايه في الريش، بتخرم الريش ازاي، تخلي فرد الحمام بيضعف، غير انها بتتغذى على دمه. مشكله كبيره جدا وبتواجهنا بالذات ان احنا كمان يعني غاويين نش وبننش حمام. فاي حد بينش حمام معرض بينزل عنده فرد حمام، بينزل عنده يمامه، بينزل عنده اي طائر، اي طير عصفوره، اي حاجه بتنزل عندك بتبقى كلها حشرات وكلها دبان وكلها. فغصب عنك بتنقل لك الدبان جوه العشه بالذات، خصوصا لو انت بتعمل طريحه زغاليل جديده او بتظبط الزغاليل عندك، بتلاقي ان هي اكتر حاجه بتبقى معرضه انها تتصاب بالحشرات وتلاقيها اتملت دبان، وانت بتكون لسه محميها ومطلعها كويسه جدا وما فيهاش اي مشكله، ومره واحده بتتفاجئ ان الدنيا كلها حشرات ودبان. ويعني الموضوع ده حصل معايا كذا مره. انا شخصيا بطلع طريحه الزغاليل بتبقى خارجه من السلاكه ما فيهاش اي دبان ولا فيها اي حشرات، مجرد ما بتطلع الداير فوق، رغم ان الحمام اللي فوق مستحمي وبحميه بالاكتوماسرين وبالملح والخل التفاح في الميه والكلام ده كله. بس برضو الحمام اللي بينزل الغريب اللي بيجي على العشه وبينزل بيبقى طبعا بينقل حشرات وبينقل دبان كتير في خصوصا في الزغاليل يعني. فده فرد الحمام هو يا جماعه، الريش بتاعه ما شاء الله كويس، ما لقيتش فيه اي حاجه خالص زي ما انتم شايفين. شفتوا طبعا في اول الفيديو كان الريش كان عامل ازاي، ودلوقتي حاله الريش ادي الناحيه التانية اهي. دلوقتي حاله الريش مفيش، انا مش شايف فيه اي حاجه خالص. الفاش كله راح، كان في صوص صغير كده في جسمه لونه بني، برضو ده اختفى منه، ما فيش فيه اي حاجه خالص. تمام. ادي الريش اهو، ادي الديل، ادي ديل فرد الحمام، ما فيهوش اي حاجه خالص. فرد حمام كويس، ما تاثرش باي حاجه، مع اني رشته زي ما انتم شفتوا كده في اول الفيديو.